ما تيجي يا باشا تشتري لي الهاني ميديا وبمناسبة راس السنة. يا عم اسكت ما تشبطهاش، ده كسول يسلك. صحيح يا شوقي، انا عايزه شجره كريسماس قشخه زي دي. تعالى بس يا باشا، عندنا عروض حلوة قوي بمناسبة راس السنة. بكام الشجره القشخه دي؟ دي ب 500 جنيه بس يا مدام، وعليها عرض 499. ده عرض لقطه والله، فرصه ما تتعوضش. عرض ايه للقطة يا سندس؟ الشجرة دي يا عم 500 جنيه يا عم، بتطرح ايه؟ انا عاوزه شجره ليمون عشان اعمل ليموناته، وعايزه شجره شوكولاته عشان اعمل هوت شوكلي. لا يا حبايبنا انتوا فاهمين غلط، الشجرة دي بلاستيك ما بتطرحش اي ثمار. شجره بلاستيك و500 جنيه ليه؟ ده الكريسماس ما عادش في بركه زي زمان. بركة مين يا سندس؟ ده بضاعة اصلا، انت مفكرة نفسك نازلة في عيد الصغنن؟ سوري يا اخويا اندمجت شويه معلش. يا باشا بلاش الشجرة، خد لك دمية بابا نويل. ايوه انا من زمان نفسي يبقى عندي دميه، محدش جاب لي دميه قبل كده. الا هو ابو نويل عملوا دمى كمان؟ ده الحكاية لمت قوي. هو انت عارفه ولا ايه يا استاذ؟ يا عم ده من ناحيتنا من فرسكار، كان معايا ايام الشقة. انت متأكد انك بتتكلم عن بابا نويل؟ يعني بابا نويل مش امريكاني؟ بيقول لك من فرسكور، يعني نجيبها من تحت قوي. يا عم انا هو دفعة واحدة بس، هو كمل تعليمه بره وربنا كرمه بمعزتين وعربيات كره، شاف اكل عيشه بقى. يا عم والاله انت بتحور عليا وتبقلط لي في الفاضي. يا جدع عيب عليك، بقول لك انا وهو كنا لاصين في طاقية واحدة، يعني البضاعة اللي عندك دي كلها تعتبر في الاصل بتاعتنا، المفروض ناخد الدنيا دي ببلاش. وشجره الهوت شوكلي. استنى بس يا سندس، انا هتصل على ابو نويل دلوقتي عشان نشوف الحوار ده. ايوه يا ابو الشاق. يا ابو نويل يا عسلية. ابو نويل مين يا ابو الشاق؟ ده انا عمده. حبيبي يا ابو نويل، ولا لا انت وحشنا اكتر يا حبيب اخوك. فهمتك، انت معاك حوار وعامل حوار على اللي انت معاك معاه حوار. يا حبيبي اخوك طول عمرك مضقرم، اخبار المقاس بتاعتك ايه؟ قول له سندس مراتي بتسلم عليك. عاوز ايه يا ابو الشاق؟ خلص عشان الحوار ما يبهواش منك. والله يا ابو نويل كنت نازل ادقلك كده انا والمدام نشتري الدميه بتاعتك، لقيت ولد كده عامل حوار يعني عايز يدينا بفلوس، قلت اكلمك نشوف الموضوع. ايه التسيب والاستهتار ده قله ادب يا ابو الشاق. افتح بس السبيكر كده اما اشوف الواد ده. يسترق وعدك يا خفيف الظل. يا باشا مين معايا؟ معاك حموكشه من الدومات الجديده يا ابو نواف. لا هم العيال بتوع الدومات الجديده دول مش عايزين يجوا البر ولا ايه؟ انت بتبيع الحته على كام يا ابني؟ على 500 بس يا كبير. وانت مش عارف ان الدولار زاد؟ بتباع على قديمه ليه؟ اداله على 700. خلصانه ما اقدرش انزل لك كلمه يا ابو نوال.